رحب فيكم مشاهدينا بحلقة جديدة ومتجدده دائما ببرنامج Gathering. بلشت حلقتنا لليوم ببرنامج Gathering، وصلنا معاكم حق حلقة ال weekend اللي راح تكون اخر حلقة بهذا الاسبوع. ان شاء الله راح نلاقيكم باسبوع اللي وراه، ولكن الاسبوع هذا مزهبي لكم وايد فقرات ووايد شغلات حلوة ومواضيع اكيد تهمكم مثل ما هي تهمنا. بالبداية رحب فيك، رحب زملائي. طبعا منو يبي يبلش اول؟ بما انه weekend لازم. اتمنى انا الصراحة زميلي وحبيب قلبي جراح الدوب، يعني احب بس الكاميرا عليك فتفضل. لا انت يعني. لا والله احتراما للمخرج اللي هي السيدة عمل، فقالت انه بعد حنفل تشاوي جراح الدوب الختامية راح تكون عندي عشان افتتح في موضوع حلقتنا. حياكم الله اعزائنا المشاهدين في حلقة جديدة مجددا من برنامج Gathering من 5 ل 6 موعدنا. نحب ان تتابعونا على قناة الشاهد. طبعا نذكركم باكونتات برنامجنا في الفيسبوك Gathering Show، في الانستغرام وتويتر gathering_show. ارقام تليفوناتنا 22649421 22649420. طبعا وتفضل. اكيد طبعا راح فيك. نعم. جراح الدب. نعم. طبعا مواضيعنا دائما شبابية عفوية، مواضيعكم انتم نحطها في برنامج Gathering ونناقشها، كل واحد له وجهه نظر واختلاف في وجهات النظر ما يفسد في الود قضية. موضوع حلقتنا جدا جميل، مستوى الاغاني هل في تطور او في انحدار؟ هذا ما راح نناقشه في موضوع حلقتنا. نتمنى من المتابعين يدقون ويعطونا ارائهم. ايه جراح انا لابس سبايدر مان، لا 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 شوف خبر على سبايدر مان، فهذا موضوع حلقتنا. نازل فيلم اليوم يعني، لا هو موضوع حلقتنا هو مستوى الاغاني هل في انحدار او يعني تطور. طبعا كل واحد له وجهه نظر. بالبداية نقاش نبي على هذا الموضوع. والله شوف في البداية قبل ما نبلش نقاش بموضوع حلقتنا اليوم، انا سوبرمان، انت سبايدر مان، محمد انا باتمان. لانه يلبس اسود هو، يلبس اسود باتمان يصير حق سليمان قديم. ايش اخبارك؟ تفضل. عن موضوع الاغاني. إيه؟ عن موضوع الاغاني، خلنا عن موضوع الاغاني. لا حول، خلنا عن موضوع الاغاني. زين قطع. زين انا ما فهمت، انا فهمت شنو؟ لا لا سليمان ما فهمت. لا افهم لا حول احسن. لا حول، لا حول زين، لا حول زين. ابي قبل شوي جراح بالمكتب قبل ما نطلع هوا مشغل اي اغنية كنت مشغل عبد الحليم حافظ. عبد الحليم حافظ، قلت له ليش؟ اقول ريال امزج قبل الهوا، احب ادش اتقمص كذي يعني. شوف يعني خليني اقول لك شغله، اختلي بنفسي علشان اقدر ادش الهوا وافجر. شكرا لك. طبعا صدق يعني انا دائما تلقاني احب اسمع الاغاني القديمة، الاغاني اللي مش الاغاني يعني فترة الثمانينات، لا لا ابعد لا حول، لا حول، ابعد من الثمانينات. قديم، انا وايد قديم، وايد كبير يعني بالعمر، من داخلي شايب، عرفت محمد؟ لكن انظر للناس بوجه الطفل البريء اللطيف، عرفت؟ فالحب للاغاني القديمة مش لان الاغاني القديمة افضل، لكن هي بالفعل افضل. انا مش لكن انا مش افضل، بس بالفعل افضل. المعد تو قال ان انت تحب الاغاني الجديدة، يعني تحب يعني دائما على حسب، دائما تقتني الاغاني اللي نعم. اللي تحرك المشاعر والاحاسيس. والله العظيم. ايه. انا يعني. ايه. والله العظيم غير حلفان زي ان انا دائما لا تشوفني اقعد اسمع، دائما احب اسمع الاغاني القديمة، اغاني ام كلثوم، اغاني عبد الحليم، اغاني فيروز، اغاني هذا الخاصين منه. والله ونصاب. لا لا خل انا صيده، هذا الخاصين منه. اذا الجديد شوي. يعني يجيك سعد الفهد. جديد سعد الفهد، انت طمرت من سنة يعني اي من سنة 20 لسنه 90 ما يصير. لا شلون عبد شو اسمه عبد الحليم غنى اخر مرة للسبعينات. بالسبعينات. إيه؟ زين سعد الفهد متى طلع؟ سعد الفهد عقب التسعينات. التسعينات، طامر لي 20 سنة. زين 20 سنة، لان 20 سنة كنت قاعد اجدد نفسي. تجدد نفسك؟ إيه 20 سنة اجدد نفسي. وبالنهاية يعني انا اشوف انا عندي انا ايد كلامك، انا فعلا الاغاني القديمة جدا جميلة من الحان من كلمات، يعني دليل على نجاح الاغاني القديمة. ساعتين الا ربع بس اقرب دليل نجاح الاغاني القديمة. شوف ليومك الحالي قاعد نسمع. نعم. الاغاني يعني فعلا قالوا ان الطرب يطرب العقل والقلب، هذا جملة دائما اقولها انا، غذاء الروح. فعلا غذاء الروح. يعني اغاني هالوقت تشوف ان عمرها جدا قصير على اغاني القديمة، اغاني هالوقت تشوف ان حدها شهرين، سنة، سنتين، بعدها bye bye. انا شوف قاعد اشوف الاغاني النقازيه قاعد تحترق بسرعة الحين، يعني okay يمكن تستانس فيها او تحب تسمعها فترة معينة، بعد خلاص تمل تغير تشوف غيره جديد جديد جديد، شوف شنو نازل بالسوق. بس في اغاني قديمة كانت نقازيه وفرايحيه وحلوه وما زالت نحبها. يمكن اتوقع يعني الشيء المرتبط بالشغله هذه الذكريات. في اغاني يمكن تسمعها حق اول مرة سمعتها صارت لك ذكرى معينة، فتحب تسمع الاغنية هذه عشان تذكرك بايام. فيمكن هذا الشغلة اكيد متعلقه بشيء. مثل ما قلت وايد كلامكم، الاغاني القديمة احسن من الاغاني الجديدة. ككلمات، كلحن، كتوزيع، الاسباب ليش؟ كصوت. انا خليني اعطيك سبب يعني من الاسباب هذه. اول كنت لما تسمع اغنية مثلا، تبي تسمع اغنية، نفرض خلينا نرجع حق ايام يعني ايام عبد الحليم وام كلثوم، هذه الايام. انت خلها هذه اغاني طربيه. انا خلنا اكلمك، احنا بنتكلم عن فئة الشباب يعني قبل اكيد كان ليش كان ثلاث ارباع المغنيين شباب يعني. بس ليش كان وقتها ان الاغنية ما تمل منها؟ الاغنية كل ما قاعد تسمعها اكثر وصارت عندك اكثر راح تمل منها اكثر. لو ترجع حق تمل منها، كل ما صارت عندك اكثر راح تمل منها. يعني افرض اغنية انت مشغلها اليوم، ثاني، اللي بعده خلاص راح يصير عندك. لا مو كل الاغاني. زين صدقني لو شنو كانت الاغنية، لو شنو كانت الاغنية راح تمل منها مع التكرار الشيء راح تمل منها. انا اشوف السبب، انا عارضك، انا السبب شوف الاغاني القديمة ليش اقوى قبل. مو الكل يصير شاعر، لما تقول هذا الشاعر هذا فعلا شاعر كل معنى الكلمة، احد الاسباب يعني. عنده ابيات حلوة، رجل فاهم. الشخص اللي يغني او الشاعر تكون مر عليه تجارب بحياته، سواء قصة حب او قصة خيانة او قصة طلاق، فيعطيك احاسيس، فشفنا هاي الاحاسيس توصل عن طريق المغني. ادخل اكثر، قبل المغنيين يا جماعة مو الكل قاعد يصير مغني، يعني قبل حتى ما في مثلا استديوهات. تشوف قبل يعني صوته هو سبحان الله تحسه مفلتر، وصوت نغي وصوت يوصل حق القلب. الحين الكل قاعد يصير يغني، يعني اليوم حتى لو صوتك نشاز تروح الاستديو فلاتر وهالامور تعدل الصوت. قبل كان ترى المطربين كانوا ينعدون على الاصابع، فعلا لما يغني تحس انه قاعد يمتعك بالاغاني. والشغله حلوة المطربين قبل يعني يبين عليه ما كان هدفه الشهرة، هدفه يمتع الناس. الحين الكل يبي يغني او يمثل او شيء، عشان يصير مشهور، هدف الشهرة، مو انه يحب الغنى وهذا، لا يبي يصير مشهور. فاقرب طريقه حق الشهرة يمكن الحين في المجال الحالي هو مجال التمثيل او التقديم او مجال الغنى. والشغله المهمة هم اللي تنقال بعد اكثر انه كانوا ينزلون الرقص زين يعني، عندك الباليه وايد حلو، وايد حلو، وايد رياضة جميلة. بس طبعا اول شيء قبل ما اقطع كلامك خلينا نذكر بس الناس بالارقام اللي راح تنزل عندهم بالشاشة، اللي حاب يناقشنا. طبعا اكيد الموضوع هذا يهم وايد ناس، لان اكيد وايد ناس سميعه وخاصة بالكويت يعني يحبون الاغاني الطربيه ويحبون الاغاني النقازيه، وفي اغاني ما ادري وين يطلعونها ما شاء الله، تلاقيها قديمة ولكن ما زالوا يسمعونها. نعم طبعا ما عندنا اتصال، ناخذ اتصال نقول الو. مساء الخير. مساء الورد، يا هلا. شلونك؟ شلونك؟ شو اخبارك سعود؟ بخير. شلونك؟ سعود قبل الله يعافيك اول شيء، بعدين انا عندي سؤال. اذكر قبل فترة ان انت قلت لي ان انت عرباوي، صح؟ ايه. سعود؟ لا انت قبل فترة قلت لي ان انت عرباوي. خرعت الولد. ايه ايه انت قلت لي ان انت عرباوي قبل فترة، صح؟ شوف ايه اليوم النهائي طبعا الدر لما استلموا القادسية انا شفتك داخل الملعب يا لاعبين القادسية. صحيح؟ فش اللي اختلف؟ شوف اول شيء مساكم الله بالخير. مساك الله بالورد. بوضح شغله مهمة. نعم. الجماهير الارباويه جمهور قادسيه، عشان باكر مباراة القادسية شو راح تجل مني؟ ابر موقفي يعني. شوف انا قدساوي من قبل. صرت ارباوي يمكن لمدة شهر، شهرين، 3 اشهر او اقل من اسبوع، شهر وشيء. رديت قدساوي. ايه رديت قدساوي. بس هذا ما فيها مصداقية. لا ما فيها مصداقية. لا لا ليش انا قدساوي؟ خليني اقول لك ليش. ان القادسية يظل ملك والحين صار زعيم. okay. انت يعني تشجع الفوز سعود؟ انا في ناس الكره حلوة. انا اشجع القادسية عربي ترى. زين سعود عطنا رايك، ايش رايك بالاغاني القديمة وايش رايك بالاغاني الجديدة؟ اول شيء خلينا نسمع محمد رضا وفهد شاوي. حبيبي فكرتني جرحت من اول اتصال. ناطرك انا اصلا صار لي فترة. يلا قاعد يقول انت غتونا بس مو ليش؟ انت الحين خلي القادسية والعربي، قول لنا الحين تعليقك على الاغاني الجديدة تحبها القديمة. اول شيء مساك الله بالخير. مساك الله بالورد. واسف ان خذيت وقتكم يعني. لا صباح الله يسامح يعني. حبيبي حبيبي. الاغاني اللي قبل حلوة. okay فيها طرب. شنو تحب من الاغاني القديمة؟ اكيد اغنية سعود فات من الشهر. فات اوه إيه؟ لا كبير، لا لا عشان اسمه فيها. ايه كلش ما اغنية هذا يا رمانه. الله رمانه. ايه اغنية مرني مرني. الله الله. اغنية البارحة قلبي. شوف قاعد تدرج، مو نفسك طامر لي من ام كلثوم لسعد الفهد. واغنيه راشد الماجد الجديدة. راشد الماجد اللي انت طمرت وايد. okay طق جديد ثالث يلا. المجيد. يعني انت الحين تأيد الاغاني القديمة انها احلى من الجديدة. شوف انا نفسي انا؟ اي لا القديمة مو احلى من الجديدة ولا الجديدة احلى من القديمة؟ انا احب السمرات. تحب السمرات؟ اي. يعني الاغاني العتيجه يعني دائما حتى بالسمرات. لا، أنا مو قصدي الاغاني الأغاني العدنيه القديمة. دائما لا، لا، قديمة لا. تكون. انا قصدي بالسمرات مو قصدي عن اغاني قديمة ولا جديدة. قصدي بالسمرات لما تقعد بشربكه غني طق دي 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 طق. يا سلام عليك يا سعود مطوع، يعطيك لا، اليوم العافية خميس فاصل على سعود. هذا الاتصال، ما قصرت يعني قاعد تعطينا وجهه نظر قوية. طبعا جراح يفسخني في الساعة في نقطة بقولها انا اللي قاطعني يمكن فيها المتصل توه، ان مطربين قبل كانوا ينزلون الاغنية في وقت مناسب جدا، يعني مثلا بالاعياد ينزل اغنية، في مثلا اعياد وطنية ينزل اغنية. الحين مطربينا الحاليين يعني خلينا نقول مو بس في الكويت، بالعالم العربي مو عارف متى ينزل وقت الاغنية، وهذا شيء وايد مهم، هذا يعطي اضافه اذا انت تعرف متى تنزل وقت اغنيتك. معنا اتصال نقول الو. شلون تعدل ساعتك؟ السلام عليكم. عليكم السلام، يا هلا. كيف حالك؟ طيب والله الحمد لله كل حال. مساكم بالخير. مساك الله بالنور، بشرنا عن حالك. طيبين والله الحمد لله، شلونكم طيبين؟ كيف عسى حالكم؟ دوم. والله نحمد الله. نبي رايك في موضوع حلقتنا ونبي وجهه نظرك في مستوى الاغاني. والله اغاني في حلو، في اغاني قديمة في اغاني جديدة. تفضل الاغاني الجديدة؟ ايوه في اغاني جديدة في اغاني قديمة اخوي. احلى القديمة ولا الجديدة. الجديدة؟ الجديدة. ايوه طقة حمد عبد ورابح صقر. حلو، يعطيك العافية ما قصرت. الله يعافيك اخوي. دائما شاركنا في البرنامج، يمكن هو شوي خالفنا الراي انه يشوف ان اغاني جديدة احلى. اكيد طبعا. فيلكاوي. ويا بعد محمد عبده ورابح أكيد. صقر، يعني مغنيين كبار. شنو كلمتك يا فيلكاوي؟ لا حول. لا حول. الو الو، في اتصال ولا راح الاتصال؟ راح الاتصال. محمد فيلكاوي، شنو سالفة كلمة لا حول؟ والله الكلمة هذه تعاديت من شخص احبه والله صراحة، يعني عاداني لا حول لا حول، قمت اقولها لزقت يعني لهالدرجة الحب بينكم يا شباب؟ اي صاحبي وهذا، فتلزق ساعات انت ترافج يقول لك 40 يوم صار منهم. يعني الناس محمد رضا قمت تاخذ كلامه بالبرنامج، فانت قمت تاخذ لا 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 لا. قطع عليك. هني شوف الكلمة تدور. انت تبوق اسبوع وهذا يبوق اسبوع وهذا يبوق اسبوع. خلينا ناخذ اتصال ابوي، لا تقعد توهقنا على الهواء ابوي. خلينا ناخذ اتصال. الو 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 الو، يا هلا. هلا فيك، هلا والله. اهلين. هلا. شاركينا بموضوع حلقتنا، تأيدين الاغاني القديمة او الجديدة؟ نبي تعليقك. والله بصراحة ايد الاغاني الجديدة. زين. وبالاخص اغنية الجسمي. الجسمي؟ الجسمي الاغنية الجديدة وتبقالي. وتبقالي. اي نعم. والاغاني القديمة شنو تحبين؟ والله الاغاني القديمة حلوة، يعني رويشد على عبد الكريم، بس انه الاغاني الجديدة احلى. حلو، يعطيك العافية وشاركتنا. الله يعافيك. وما قصرت يعني. دائما شاركتنا. معنا اتصال نقول الو. الو الو. هلا والله. السلام عليكم. وعليكم السلام، يا هلا. بغيت اشارك معاكم بالبرنامج. تفضلي حياك، شاركنا في موضوع حلقتنا، اغاني القديمة ولا الجديدة احلى؟ وايد مستحي. مستحي وايد. اغاني الجديدة طبعا. ليش؟ ما ادري، احسها احلى. منو من المطربين اللي تحبينهم؟ احب عيسى المرزوق. الله. وراشد الماجد ورويشد. اكيد طبعا، احلى تحية حق هالمطربين الثلاثة. في شيء حابة تقولينه؟ احب اسلم عليكم والاخ جراح. الاخ جراح يعطيك العافية ما قصرت، ودائما شاركنا في برنامجنا. قالت ان تحب الاغاني الجديدة، يعني الاغاني الجديدة في محبين لها بشكل كبير. ما معنا اتصال نطرع وتو. لا الواحد يحكي. لا بارة السلع. نعم تفضل. لحو لحو. اي تفضل. الو الو الو، يا هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شاركنا موضوع حلقتنا، شنو تفضل الاغاني القديمة ولا الاغاني الجديدة؟ صراحة احب الاغاني القديمة. ليش؟ لماذا زين؟ الو ليش معنى الاغاني القديمة؟ يعني ليش تحب الاغاني القديمة؟ ما ادري، لان هي احلى يعني. شنو الذكرى؟ لك ذكريات بالاغاني القديمة؟ شنو؟ لك ذكريات بالاغاني القديمة؟ لا. كلش؟ كلش. يعني انت تأيديني. لا اعطتك كاس. يعطيها العافية ما قصرت. طبعا ما قصرتي، شاركنا دائما برنامج. انا اغاني قديمة. انا قاعد اشوف الحين على راي المتصلين، احنا كم واحد قال جديدة الحين؟ الاكثر يمكن تقريبا ثلاثة يمكن تقريبا قالوا جديدة. جديدة. انا اشوف انا اغاني قديمة يعني اقرب دليل يا جماعة، خلينا ندخل اكثر يعني. تبارك الرحمن مطربه نوال. تشوف انه لما قصت شعرها مثلا قصة البوي هبوا عليها هبه كبيرة، صوت حلو بكليباتها، شوف حتى بستايلها كثر ما انه يعشقون هالمرة قاموا يقلدونها في جميع النواحي. ادخل على فيديو كليب اللي سوى ضجه في العالم العربي، فيديو كليب دنيا الوله. فيديو كليب جدا روعه، كلمات ولا اروع، حتى شفنا اغنية دنيا الوله كل المطربين قاعد يغنونها يعني خالد اكيد طبعا حق الفنان الكبير عبد الله رويشد. فتشوف دنيا الوله، شوف فيديو كليبها يا جماعة، مع انه قديم بس يعبر. يعني الحين لو مخرج الحين تو جديد ومع تطور الاخراج اللي كبير قاعد يصير من كاميرات ومن تقنيات عالية، لما يشوف الفيديو كليب يبين رسالة قاعد توصل، الكلمات قاعد تجي يعني بالضبط على الفيديو كليب. معنا اتصال، نقول الو. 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 هلا والله. شلونكم؟ والله نحمد الله، شو اخبارك؟ والله تمام. شاركنا في موضوع حلقتنا، اغاني القديمة ولا الجديدة احلى؟ لا الجديدة وايد احلى. الجديدة وايد احلى. من المطربين تحبينهم؟ انا احب ماجد المهندس. الله. ماجد المهندس. بعد؟ بس. يعطيك العافية، ما قصرت فعلا. فنان ماجد المهندس يعني مطرب احساس، يعني احساس اكيد. احساس نفس، لا مو نفس احساسي. كل نعم. ناخذ بعد اتصال عندنا ما شاء الله. الو. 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 حياك الله، برنامج قادر، قلتي على الهواء وياي؟ ايه. شاركنا موضوع حلقتنا، تأيدين الاغاني الجديدة والقديمه وليش؟ الجديدة. الجديدة ليش؟ بس كذي من غير سبب؟ ايه. زين شنو من الاغاني الجديدة اللي تحبينها، اللي دائما تسمعينها، اللي دائما تكررينها بالسيارة او بالبيت؟ عادي كلهم. كلهم؟ زين ما في مطرب معين تحبينه شيء؟ بدر الشعيبي. بدر الشعيبي؟ نوجه له على تحية بدور، مشكورة يعطيك العافية. طبعا هذه الحين كم متصلة هذه؟ السادسة كلهم يدد، ما يرضون نناقشهم. بس لا بس تعطيك خلاص لا تناقشني، عرفت يعني؟ بس شوف البنات يمكن وجهه نظرهم تختلف عن الشباب. انا هذا اللي لاحظته، يمكن احنا يمكن الفترة الزمنية محمد. لا مو الفترة الزمنية، اصبر الفترة الزمنية اصبر شوية. زين تركد، البنات يمكن ذوقهم غير عن الشباب بالاغاني، يعني الشباب يمكن يفضلون الاغاني القديمة اكثر من الجديدة، يعني خاصة الفن العدني والفنون القديمة يعني حق الشباب، اما البنات يعني نادر انك تشوف بنيه تسمع يعني اللون العدني ولا تسمع الاغاني القديمة. مع احترامي انا اشوف الحين بالوقت الحالي الغنى صار مو بالصوت بالشكل. اليوم اللي شكله احلى او شكله مثلا انا وياك نتجمع style او شيء، ما غنينا، خلينا نغني راح ننجم، عرفت؟ فاليوم للاسف ان الغنى صار بالشكل ما هو بالصوت. ترى هذه يعني جملة ترى وايد قوية، واشوف ان يعني هذه الجملة تعبر عن الواقع الحالي. يعني معانا اتصال، تفضل جراح. شكرا لك استاذ محمد على هذه الروح الرياضية. الو. الو. الو يا هلا. سلام. شاركنا موضوع حلقتنا، شنو رايك اغاني قديمة؟ حبيت اول شيء السلام عليكم. نعم شكرا لك. وما ادري شنو السؤال. السؤال انا اقول لك اياه، تحبين الاغاني القديمة ولا الاغاني الجديدة؟ ترى صوتي صغير. صوت صغير؟ مكبره. صوت صغير ما يصير. okay يلا، ايش رايك بالاغاني ايهم احسن، الجديدة ولا القديمة؟ لا اكيد القديمة، القديمة فيها مثلا الله. الكلمات تحس فيها احساس. الحين ما في، بس خرابيط وحكي وكذي وهبات. اما القديمة حتى لو تسمعها الحين تحبها وكذي، عرفت؟ يعني مو فترة وتنتهي، لها وقتها، عرفت؟ اما الجديدة شهر شهرين وخلاص ننساها. هل لك ذكريات مع الاغاني القديمة؟ شنو؟ هل لك ذكريات مع الاغاني القديمة؟ اي وايد. الله. يعني ايام راشد الماجد كذي، كان ايام حدها عجيبة، وحبيبي برشلوني حلوة. هاي جديدة. لحظة انصر. يبا البنية صوتها صغير، فهذا ذكريات. هذا ذكرياتها. شلون حبيبي برشلوني قديمة يا ايوب؟ اي قديم، لا هذه يعني ال medium، اما القديم انا احب راشد الماجد وكذي. large انا وجبة. كلش يا ايوب. الاغنية هذه تي معاها بطاط ولا من غير بطاط؟ لا هذه بس كاتشب ومايونيز، مايو من غير. اي okay. يعطيك العافية. الله يعافيك وشاكرين. مشكور. كملي شكرين. يعطيك العافية ما قصرت على المشاركة. يمكن ابي اكمل على كلامي انا. ما شاء الله كلام بنات اكثر الاغاني شباب. انا قاعد اتكلم يا جماعة، شو تقاطعوني؟ عادي عادي، انطر يا يبا. شو عندك؟ شو عندي حكي؟ خليني اقول الحكي مالي. في حكي بقلبي، يمكن بقلبك كلام وده يقوله. تفضل. فانا اقول اليوم يعني صار الواحد مثلا كصبي يبي يطلع يبي يشترك يبي صبي كريال رجل الشباب هتكلم يعني يبي يشترك شنو؟ جينز بديات ضيجه والسلاسل ويرفع شعره، هذا صار هذا يعني مستوى الاغاني يعني اليوم بالشكل. قاعد عن نفسك عني بديات ضيجه وجينز وسلاسل داخل، بس مو قاعد اغني انا وشعرك مو قاعد اغني انا. تبي اغني يعني؟ توك مغني، ادري في قلبك كلام ودك. فاللي اقول انا ان اليوم للاسف انه يعني شوف في اصوات وايد حلوة بس انه قاعد ينظلم حقها كشهره، ممكن يكون كاشكال مثلا جدا عادية، مثلا ما عنده مثلا جمال او مثلا كمثلا يكون هذا خلينا نقول الشاب يكون مزيون فينظلم حقه. يعني اليوم خلينا نتكلم اليوم كاكثر متابعين يعني حق المطربين كالاكثر والعشق كبير واللي متيمين خلينا نقول يعني فئة teenagers، عرفت يعني؟ فتشوف انه واحد ما يمتلك لا صوت نشاز كبير بس انه قاعد يشتهر ليش؟ عشان يمكن شكله و style ه يعني. عشان كذي انا للحين ما حد، عشان كذي عرفت انه ما حد. واكثر اللي يغنون لما تستضيفهم يقول لك والله بلاعيمي فيني احتقان فيني اذا غن في كحه في كحه. معانا اتصال نقول الو. مو وقته، رفعوه. اي والله مو وقته، مو وقته، مو وقته يا حور قاعدة. اي الو. الو هلا والله. هلا فيك. طبعا انت ترى انت على الهواء في برنامج Gathering، فدر بالكم نبي رايك في موضوع حلقتنا ونبي وجهه نظرك. اي والله انا احب الاغاني الصراحة القديمة. ليش؟ لان ما ادري احس القديم احسن. القديم احلى. منو من المطربين تحبينهم؟ والله وايد صراحة. تقريبا يعني بالكويت يعني عبد الله رويشد القديم، نبيل شعيل القديم. حلو. يعني يعطيك العافية ما قصرتي. محمد البلوشي. اكيد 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 يعني فعلا اغاني الحين الصراحة لا ما لها معنى. اكيد وجهه نظر تحترم، يعطيك العافية ما قصرتي. هذه الكلمة اللي ناطرها انا من متصل واحد وقالتها ما شاء الله عليها. عندنا بعد اتصال ثاني. الو. راح الاتصال. حلو. لا الاتصال كان الجواب كان مغنى. لا جوابها كان وايد مغنى. الاتصال الثاني اللي انت خذيته بعد في اتصال ولا غير؟ لا الاخير. الاخير تعليقه ما كان عاجبني صراحة. ليش؟ اللي توني خذيت اتصال اللي طلع طوط طوط. لا مو زين مو زين. عتبان عتب مغموت. ترى ساعات مو الواحد يقول تعليقه مو يبين صح. طوط هذه بروحها كلمة بروحها صح يعني. جواب مختصر. جواب مختصر. 1000 جملة وجملة عرفت؟ بس خلاص خلاص والله الحين ما اتكلم. زين انا وجهه نظري بالاغاني احب كم اغنية قديمة. سمعنا تكفى ابي اسمع شيء. واحب الاغاني الجديدة اللي دائما يعني المطربين اللي انا احبهم حسين الجسمي، عبد الله رويشد، نوال الكويتية طبعا هذه عشقي. زين خاصة قبل ما اسمعكم اقعد راحة يا المعد، عاد اليوم weekend اصبر شوي لا تقعد تفكر. زين فدائما حتى لما تشوف المطربين الكبار بالمسرح ما يغنون اغانيهم الجديدة كثر ما يغنون اغانيهم القديمة، وهذا طلب كبير تلاقيه من الجمهور نفسه. عرفت؟ فيعني هذا دليل كبير ان الاغاني القديمة للحين صح والله عايشة. والله نقطة قوية ابوي فعلا نقطة قوية قلتها. ايه لحول صدق حرك مشاعري. هو شوف يعني كلامه يمكن قعدنا بالمكتب انا مع محمد فتشان مع معدنا طبعا. إيه. فصار نقاش. اي اتذكر. اي تكفى ابي المعد انا. اي يوم وهكته اتذكر. شنو سمعوني النقاش شنو كان؟ يعني انا مع محمد قلنا الاغاني القديمة هي الضاربة، يعني قلنا الاغاني الجديدة مع احترامي ما تليق كمستوى، بس في اغاني حلوة وفي مطربين بالعكس ناجحين واصوات حلوة، ما اقول كل. فدخلنا على هلا فبراير، المهرجانات الكبيرة اللي هو مهرجان هلا فبراير بالكويت، طبعا الكل يعتبر له 1000 اعتبار. فقاعد نبطل بيوتيوب، قاعد نطالع المطربين وحضورهم على المسرح، فعلا كان جمهور عظيم، مهرجان ولا احلى. فشفنا ان المطربين الكبار دائما على ال stage يعني الجمهور يطالبهم غنوا اغانيكم القديمة. نبي اغاني القديمة، يعني تو منزل البوم او البومين يدد. وش يقول المعد؟ المعد كان انه المعد شوي انه يعني يحب الاغاني الجديدة. okay لا يعني نقاشه كان ان الفنانة نوال كانت ما غنت يعني اغاني القديمة الجديدة، ورويشد ما غنى اغاني الجديدة كثر القديمة، والمطرف الشاب الحلو هم نفس الطريقة. يعني اكبر دليل يعني هذا كان باليوتيوب لقينا مطرف المطرب غنى حق اغاني ابوه. ولقينا نوال الكويتية غنت اغاني قديمة. شنو قال هو؟ حق عبد الله رويشد اغاني قديمة. وقعد قاعد يقحص بالكنترول. ما هذا اللي كان يعني لاحظنا ان الجمهور هو قاعد يفرض على الفنان اللي موجود على ال stage انه شنو؟ انه نبي اغاني قديمة، يعني شوف حتى خلينا نقول الجيل الجديد الصغار بالعمر يحبون الاغاني القديمة، فشوف دائما الفنانين مثلا يغنون 6 اغاني او 5 اغاني قديمة ويعطيهم كم اغنية من البومه الجديد، بس دائما تركيز على الاغاني القديمة، حتى لما تدخل على اليوتيوب انت خلينا نتكلم كلغة الارقام وواقع اكثر، شوف البيوت كمتابعه اغاني قديمة وايد اكثر متابعه من الاغاني الحالية. فهذه الاشياء يعني يبين هذه امور كانت توضح ان الاغاني القديمة اقرب دليل ليومك تسمع لمن بشوق، ليومك تسمع اغنية مثلا الدنيا الوله، ليومك تسمع اغاني نوال تبرح بيبي، هذا ليومك دليل تسمع اغنية وطني حق عبد الكريم عبد الله، يعني الاغنية هذه اللي عبد الكريم عبد القادر sorry، الاغنية هذه يعني اللي تاثر بكل كويتي. النهار اكيد. معانا اتصال نقول الو. احنا عندهم قاعدين. الو. الو يعطيكم العافية. الله يعافيك يا رب. شلونكم شباب؟ والله نحمد الله على كل حال، بشرنا عنك. يعطيكم العافية على البرنامج اول شيء. الله يعافيك. واهنيكم على البرنامج الناجح. تسلم ما تقصر. نبي رايك في موضوع حلقتنا ونبي وجهه نظرك، اغاني الجديدة او القديمة؟ والله وجهه نظري حاليا الاغاني يعني شو اقول لك، يعني الاغاني ما تنسمع. انا من عقب سعد المجرد ما كنت اسمع اغاني. يعني صدمت ان مطرب مثل هذا يعني ضرب بالكويت وطلع. صح. انصدمت. اي والله يعني مطرب يعني كان شعبي بالمغرب فجأة هني بالكويت اعطوه يعني حجم وايد عود. والله لا كل تقدير وتحية يعني كل فناني الكويت، ولكن احنا هني ما شاء الله شوي يعني خاروره. والله شوف فنانينا على العين وعلى الراس، فنانينا كلهم على العين وعلى الراس ولنا اغاني يعني معروفة. بس انه يعني انصدمت ان الحين على الهبة. يعني احتمال لو يعني انا يمكن اغني يمكن بس يشترون الكاسيت مالي. تكفى. انت قديم كاسيت، ما في كاسيت الحين الله يهداك. قديم كاسيت. هذا دليل انك تحب الاغاني القديمة. ما ادري يعني شب، انا حاليا قاعد احاكيك عن الموضوع قبل، يعني حتى احنا على الكاسيت عرفت؟ عدل. والله انا ريال ما اسمع غير رويشد. الله تحية. يعني اختيار موفق يعني غيره. يعطيك العافية ما قصرت، وجهه نظرنا تفضل الاغاني القديمة اكثر من الجديدة. اي يعطيكم العافية. الله يعافيك ما قصرت ودائما شاركنا. فمثل ما تكلمت ان المؤشرات كلها تبين الاغاني القديمة جدا انجح، يعني حتى اتوقع اي اغنية اللي نساك نساه. ليش ترقص محمد على الهواء؟ ماشي قاعد يعني باختصار بس اغنية اللي نساك نساه، يعني شفت فيديو كليبها قبل كم يوم هذا في يوتيوب، ففعلا كان فيديو كليب جميل مع انه اغنية قديمة يبين انه اخراج روعه، واكيد بعد يعني كغنى من الفنان ابو خالد اكيد يعني الصوت ولا اروع، يعني الفنان ابو خالد لما غنى اي اغنية اكيد تضرب هالاغنية. طبعا هذا كان موضوع حلقتنا اللي هو مستوى الاغاني، يمكن ثلاثتنا اتفقنا ان الاغاني القديمة جدا جميلة واحلى من اغاني الجديدة، واكيد يعني كل احترام حق بعض المتابعين اللي فضلوا الاغاني الجديدة، اكيد يعني كل واحد له وجهه نظر. الحين طبعا بما ان موضوعنا عن الاغاني القديمة والجديده، وصلنا مثل ما عودناكم مشاهدينا الفقرة الفنية، الفقرة الغنائية الاسبوعية اللي كل خميس نقدمها، طبعا تكون من تقديمي اللي هي top 3 songs لبرنامج Gathering. المركز الثالث اللي حصلت الاغنية اللي حصلت على المركز الثالث ويانا لهالاسبوع وحق هذه الفقرة اغنية وتبقالي، غناء حسين الجسمي، كلمات وشم، الحان فايز السعيد، توزيع زيد عادل. قبل ما تعلقون على الاغنية وهذا بالغربة نسمع الاغنية، بالغرفة احلى كان. خلينا نسمع الاغنية ونرجع لكم مرة ثانية. منهم ولا ياخذني من يدك ولا ياخذ غراك وعمرك الغالي وتبقى لي، وش ايامي بدونك وش بعد عمري بلا ودك، ترك اغلى بشر عندي ولا غيرك ابد غالي. الله ياخذك منهم ولا ياخذني من يدك ولا ياخذ غلاك وعمرك الغالي وتبقى لي. وش ايامي بدونك، وش بعد عمري بلا ودك، ترك اغلى بشر عندي ولا غيرك بد غالي. تبي تطعن تبي تجرح، وش اللي يعني يردك من يدك. اما الاغنية اللي حصلت على المركز الثاني ويانا في هالفقره الاسبوعية في برنامج Gathering، احب اموت، غناء اسماء المنور، كلمات الوسام، الحان باسل عزيز، وتوزيع عثمان عبود. خلينا نسمع اسماء ونرجع لكم مرة ثانية. اما الاغنية اللي حصلت على المركز الاول ويانا في top 3 songs في برنامج Gathering اللي هي اغنية بروزت طيفك، هي اغنية دويتو من غناء راشد الماجد ووليد الشامي، كلمات المنصور، الحان وليد الشامي، توزيع سيروس. عندكم تعليق على الاغنية الاولى؟ عقب شنو؟ خلاص خلينا نشوف ونسمع الاغنية الاولى اللي حصلت على ال top 1 ونرجع لكم مع تعليق الشباب. في خيالي أماني يا مرتسم ما بين جفني وعيني، ما شفت مثلك في البشر حد ثاني، أنت الوحيد اللي تحلي سنيني. بروزت طيفك في خيالي أماني يا مرتسم ما بين جفني وعيني، ما شفت مثلك في البشر حد ثاني، أنت الوحيد اللي تحلي سنيني. أشتاق لك واكتب شعوري معاني، وارسل لك إحساسي ولهفة حنيني، وأدورك والقاك بين المحاني. طبعا الفقرة الاسبوعية اللي قدمتها اللي هي top 3 songs خلصت. كانت هذه الاغاني ابرز الاغاني اللي حصلت على المراكز الاولى والثانية والثالثة ببرنامج Gathering. تفضلوا علقوا على الثلاث الاغاني والله يستر منكم. ايش رايكم بالاغاني؟ مو okay؟ ليش زعلانين؟ كوتشي كوتشي كوتشي. ليش زعلان؟ لا ظلمتنا يعني، المفروض ان اغنية ونعلق، تاخذ راي جراح. طالع بسرعة بسرعة خلص الفقرة. لا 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 خلص الفقرة بعدين علقوا، يلا كل واحد يعلق، يلا قدامي يعلق. بعدين لحظة ذاك الاغنية الاولى شنو كانت؟ ما ادري. انا اقول لك الاغنية اللي حصلت على المركز الاول اللي تو طلعت. اكيد. لا الاغنية بروز طيفك. الثانية احب اموت، الثالثة حسين الجسمي. انا عندي يعني وجهه نظري متواضعة، عندي اغنية الفنان الكبير حسين الجسمي هي الاولى من وجهه نظري انا. المفروض. لان اشوف انه لها يعني متابعه كبيرة. لا حول. حتى انه تشوف انه يعني هذه الاغنية يعني صارت موجودة في كل profile بالانستغرام. وبعدين تبي الصراحة؟ لا حول. اقول لك شغله، يعني من كثر ما هي الاغنية يعني المفروض تكون المركز الاول، احد المتصلين لما اتصل قال اهدي محمد فيلتشاوي هذه الاغنية. اكيد لان اغنية يعني اغنية ضاربه، اغنية ضاربه فيها احاسيس حلوة يعني. لا حول لا حول. ايه فانا عندي ان اغنية الفنان حسين الجسمي هي الاولى وجهه نظري انا، اشوفها فعلا اغنية ممتعة، اغنية حلوة، كلماتها ولا اروع، لحن غريب، ففعلا يعني انا اشوف ان كلمات تدخلك خانه الشيء يعني ما ادري شيء قوي. طبعا وبروز طيفك انا عندي اياها انا وجهه نظري الثانية، والاغنية الثانية هي حاطه انت الفنانة اسماء منور. اسماء منوري. اي انا عندي اي الثالثة. هذا ترتيبي. ترتيبك انا صراحة ترتيبي نفس ما سوى المعد. بس ترى هم المركز الاول، هم المركز، هم الاغنية اللي حصلت على المركز الاول تستاهل يعني، من تستاهل يعني وليد الشامي. بعدين يعني خلينا راشد الماجد اسامي كبيرة يعني، وخاصة وليد الشامي دائما اي اغنية تكون ناجحة، اغلب الاغاني تكون ناجحة تلاقي وراها. هذا كلام دشيت نقاش مع المعد، دشيت مع يعني نقاش مع المعد انه كان يعارضي. اي واخر شيء اخر شيء حط اللي بباله. لا لا انا okay ضبطك. إيه. لا انا حتى اغنية اشوف كوني مهاجر صح؟ لازم يكون بلتع. اختلاف على اغنية اشوف كوني مهاجر، الحان المطرب وليد الشامي صح؟ اي عدل. ايه اشوفك. لا طلع الحان وليد الشامي. وليد الشامي طلع معدنا معد حبيبي خلكم يبا كيفك ما عنده شيء يقول صح. طبعا ننتقل حق الفقرة الرياضية. طبعا الرياضية التنوع هو عنواننا. وال تبي خلاص يلا عشانك. طبعا اكيد. عاد والله عندي كلام كبير ودي اقوله. طبعا الفقرة الرياضية وصلنا معاكم حق الفقرة الرياضية. الفقرة الرياضية اول خبر معانا تقول اسفرت قرعه نصف النهائي لكاس الامير لدولة الكويت. طبعا مواجهة نارية بين العربي والقادسيه، ولقاء يعتبر ديربي الكره الكويتية. من جانب اخر وقعت القرعة مواجهة مصيرية ما بين الكويت والجهراء. طبعا مباراة قوية. اي مباراتين مباراتين انا اقول اقدر الكويت والجهراء حلوة. الكويت والجهراء فريق متطور، فريق عنده مدرب جيد، المركز الرابع بالدوري. نادي الكويت عرفت فشيء، ونادي الكويت مستواه قاعد ينزل، عرفت يعني نادي الكويت فاي انا عشان كذي المواجهة مصيرية. اذا كان في اقوى مستوى اكيد راح يفوز على الجهراء، بس انه يعني مستواه متذبذب، ونادي الجهراء فريق يعني فيه استقرار كبير. عجبتني متذبذب هذا. متذبذب ايه. فاتوقع مباراة راح تكون ممتعة والله. مباراة يعني ديربي خليجي بيقولون انا، هو العربي مع القادسية، ديربي منتظر عند كل دول الخليج. انا اعتبر هذا الديربي ما في ما له مقياس، ما له مقياس، مهما قلت لي انه ممكن انا مستوى العربي متذبذب، لا ما تدري. المباراة والحكام راح يكونون طبعا خليجيين عشان لا تصير يعني مشاكل مثل ما صار في، لا تيجي عقب المباراة تقول الخبر الثاني. انا اشوف اللي عنده روح اكثر راح يفوز في المباراة. الحمد لله. بعد لا تقول لي حكام ما حكام، يبغى لكم حكام خليجيين. اتمنى بس بعد شنو بعد حكام خليجيين؟ بعد ما يندرى بعد. طبعا تواصل مسلسل اعتذار لاعبين الفرق عن الانضمام لصفوف منتخبنا الوطني الاول لكرة القدم استعدادا للمرحلة المقبلة التي تتضمن استعداد لكأس خليج 22 في الرياض، وكذلك نهائيات كأس آسيا في يناير المقبل في استراليا. طبعا وايد لاعبين اعتذروا، منهم حمد حربي، طلال عامر، سلطان العنزي، ومحمد دهش. ظروف دراسية زين، في ظروف دراسية وفي ناس ظروف عمل. طبعا منتخب الكويت ان شاء الله راح يبلشون تدريباتهم في 10 مايو المقبل. زين طبعا شيء مو غريب يعني، شيء يعني انا اعتب هني مو على يعني ما اعتب على اللاعبين نفسهم، لا اكيد اهم شيء دراسة يعني شهادة. اي ترى شو تسوي لك؟ مو قصة كره شو تسوي لك اليوم، احنا نقول حق نفسك كره شو تسوي لك. قول حق نفسكم ما عندكم الا الكره بس. ليش عاملنا كذي؟ قول له what do you want؟ what do you want؟ Nothing. الله الله. زين، فاليوم لما نيجي نشوف احنا هني ما عندنا، لا قاعد تعطي لاعب تفرغ، لا قاعد تعطي، يعني اليوم العتب على عامل الشباب والرياضة. اكيد يعني نبي تفرغات. نبي 2014 منو قاعد يلعب في احتراف جزئي غير الكويت؟ يعني اليوم احتراف كامل ما عندنا للاسف، فهذه النتائج اللي قاعد تصير يعني. حتى الاحتراف الجزئي ما قاعد يطبقونه. إيه يعني تشوف انه ما منه فائدة ترى، الله كريم، يمكن دخل مادي يعني. الله كريم محمد، الحمد لله. تمنى انت اكيد، قاعد احنا قاعدين برنامج هسه كل ما يتمناه المرء يدركه يعني، يتمنى. بص اللي ما يعرف صقر يسوي مكبوس لحم. صح. طبعا تأهل فريق نادي ريال مدريد لكرة القدم الى نهائي ال Champions بعد فوزه على بايرن ميونخ 4-0، وسجل الهدف الاول والثاني اللاعب سيرجيو راموس، والثالث الرابع كريستيانو رونالدو. ها يعور الخبر. والله 4-0. وياي قبلها هني يقول لي والله ما يندرى على المباراة. والله صدمة يعني، فعلا صدمة يعني. امس انت قلت انه ما يندرى على المباراة. لا قبل هم ترى قبل 3 ايام اتلتيكو وصلوا، مباراة ملعوبه قبل امس هي اتلتيكو امس وصلوا نهائي. فمباراة والله الصدمة يعني، مباراة ريال مع بايرن، يعني البايرن على ملعبهم ما كان قاعد يدون ولا 1% يعني. اليوم الكل كان منتظر ريبيري وفعاله، شفنا ريبيري يعني غايب عن المباراة كان يعني، حتى اقرب دليل انه الشوط الثاني طلع جوارديولا. يعني اللهم بايرن ما في الا لاعب واحد قاعد يلعب وقاعد يأدي اللي هو روبن، بس ما في حد قاعد يساعده. شوف البايرن على ملعبه وجمهور طبعا البافاري تدري جمهور عريق يعني، وكان نادي بايرن ميونخ هو المرشح ياخذ اوروبا كالارقام وكمقاييس كلاعبين كاسامي، بس تشوف انه شيء غريب ما ادري شنو صاير بالمباراة. يعني اليوم تشوف البافاري معقولة في دفاع هش، دفاع ردي، ما في واحد يعني مرتكز مكانه، فهذا مشكلة. فما تدري يعني اليوم يعني مع ان الكل توقع انه يعني ليش متضايق انت اكثر من الالمان؟ ان مباراة الذهاب، مباراة الذهاب 1-0 حق ريال، زين ترى مكسب حق بايرن 1-0، فمباراه الاياب 4، فما ادري انا جوارديولا هل انه راح ينهي؟ والله شوف انا ادري انه ضايق خلقك، ولكن على حسب تحليلي ايه رؤيتي سمعني، عرفت؟ يستاهلون انه فازوا 4-0، لان يعني اول جول طافهم، ثاني جول طافهم، ثالث جول طافهم، يعني ما يصير يعني هذا الردة من اللاعبين، الردة من اللاعبين. نعم ماكو جول طاف ريال، 4 اشجع الريال انا مع الريال. لا يستاهلون الصراحة يعني، خلصت يستاهلون الريال الصراحة يعني، ابارك لهم. خلصت الفرق الرياضية، خلصت الفقرة الرياضية هذا اليوم. سمعنا محمد شنو عندك جديد؟ بس باختصار قلنا الحلو في انشيلوتي انه عطى لاعبين ريال خلصنا اريحية يا عمي. انشيلوتي فازوا ريال خلاص، اقرب دليل يعني مدربهم مدربهم ايه، اقرب دليل تشوف انه دي ماريا ومودريتش يأدون مستوى. فننتقل حق الفقرة خلاص، لا تقول انشيلوتي، اشجع ريال. انشيلوتي انشيلوتي هذه وجبة، عرفت؟ انشيلوتي حبيب ابيك شيء قوي. ننتقل حق الفقرة الفنية. طبعا فقره محمد بس انا ضايق. لا فقرتك، لا فقرتك شكلك تقعد من الحين من بداية الفقرة داس خبر. الفقرة الفنية، اكد رئيس اللجنة الاعلامية بشركه السينما الكويتية الشاعر الشيخ دعيل الخليفة ان شركة السينما حريصة كل حرص على ارضاء متابعيها وتحقيق رغباتهم بعرض افضل افلام العربية والعالمية، مؤكدا ان هناك متابعه حثيثه من جميع الغائبين على السينما الكويتية لكل ما هو جديد في صناعة السينما لجلب الافضل ليستمتع الجمهور بمشاهدة نجومهم المفضلين. وأضاف الخليفة في تصريح الأنباء: تستعد سينسكيب لتقديم مجموعة أفلام سينمائية حديثة خلال الفترة المقبلة، ومنها الجزء الثاني من السلسلة الجديدة للفيلم العالمي الذي ينتظره عشاق الفن السابع الرجل العنكبوت كما لابسه، ويحمل اسم سبايدر مان 2 The Amazing. طبعا تيشيرت سبايدر لابس انا احتراما لهذا الخبر الفني، فنبي تعليقكم على هذا الخبر. ما في تعليق كيفكم؟ على الخبر الثاني. ف سبايدر مان بعلق تحبط. لا اخبار طويلة وفي يعني ماكو وقت. بعلق. لا الشيخ دعيج طبعا، الشيخ دعيج الخليفة الصباح نوجه له تحية، انسان جدا متواضع وجدا راقي. وشركه سنسكيب يعني اكيد شركة رائدة بالافلام، خاصة الفيلم هذا اللي حصل على صدى كبير من قبل بالجزء الاول والجزء الثاني، اكيد الجزء الثالث هذا اللي راح يفجر. يعني عنكبوت اسود هذا استغربنا منه انه شلون طلع، يعني فعلا افكار خيالية لهذا المخرج وكاتب القصة. الشيخ دعي طبعا الله يعطيه طولة العمر، الحلو فينا دائما يدعم الشباب والحلو فيه دائما متواجد بالاعلام. طبعا عندي تعليق، طبعا اول شيء نوجه تحية حق الشيخ دعي طبعا. ثاني شيء بتكلم عن فيلم سبايدر مان مثل ما انت قلت الموجود على تيشيرتي. خليك اتحداك اذا تعرف انت شنو مكتوب على تيشيرتك. الحين افسخ تيشيرت واقرا. ليش طالع بمنظره؟ ليش العباله؟ ذا ما اعرف شو ارد عليه، خلي okay. ما عندك كيس محمد؟ زين قلت عليك. شوف خليني اقول لك، طبعا فيلم سبايدر مان احنا نتمنى ان نشوفه مقصص، هذا واحد زين، لان هني السينما يعني الفيلم تدش انت ساعتين الا ربع، تدش تشوفه ساعة وربع، هذه مشكلة عندنا. لا اهم شيء تاكل نفيش وتطلع عشان تحس انك بسينما. نفيش وبيبس. والله شغله ثانية السينما التذاكر مبالغ فيها. اي والله يعني شو سعر التذاكر؟ كم سعر التذكرة الحين؟ 3.5. اشتري فيهم 3 افلام ونص. يعني لا الصراحة نتكلم كواقع، السينما بالكويت سي دي وخلاص. اسعار مبالغ فيها. يعني كم يعني خلينا يعني شنو ادخل فيلم دنانير وشيء، يعني الصراحة هذا شيء يعني ما نسكت عنه، لازم يخفضون بالاسعار للامانة. لا جد يعني اليوم تدخل فيلم صدق يعني معنى يوم الاثنين دينار ونص يعني. زين لحظة انا شكو يعني انا ماسك السينما معنى ليش يعني نص يوم الاثنين؟ لا يبا يوم الاثنين تبي تروح يوم الاثنين اي فيلم، تبي تروح اي فيلم ماكو كله full. انا اقول لك ليش يوم الاثنين دينار؟ يعني لو انا بدش مع 5 من ربعي بدفع ولا 20 دينار. عدل ولا لا؟ زين اي انا ضايق خلقي عشان الموضوع هذا. ليش متضايق؟ تفضل. انت يوم الاثنين كم مرة تروح السينما تكفى؟ ما ادري اصلا ولا مرة. ولا مرة؟ يعني اخر الايام ما قمت اروح. لا يعني اليوم لازم ان الراعي رب اسره، اذا كان عنده مثلا 7 عيال المفروض يصير خصومات حق العوائل صراحة. لا المفروض انه حق الكل والله. الخبر الثاني عندهم فلوس هاي الشباب. عادت الفنانة الاماراتية الشابة شمه حمدان لاثاره الجدل في مواقع التواصل الاجتماعي في دولة الامارات ومختلف الدول الخليجية والعربية بعدما قامت ببث فيديو جديد يظهرها وهي تقوم بقيادة مركبتها في احدى شوارع العاصمة ابو ظبي، مؤكدة خلال الفيديو أنها حصلت وبشكل رسمي على رخصة القيادة الخاصة. طبعا الفنانة شمه حمدان فعلا صوت مميز، وأنه يعني هي أنا ما أدري هل المقصد من الخبر، أنا مثل ما أتوقع أن هي صغيرة بالعمر شمه حمدان، فالحين يعني كملت فأخذت الرخصة اللي هو ال license، يعني مبارك لها. مبروك مبروك ودربالك يا شمه حمدان في سياقة السيارة والسرعة قاتلة يا الفنانة شمه، فعلا لها جمهور كبير. تعليق؟ والله ما عندي تعليق، بس اكيد يعني راح ابارك لها على موضوع ال license، اخذت ال license واقول لها تركدي ترى السرعة قاتله. اكيد. الخبر الاخير من الفقرة الفنية. كم واحد عنده وايد؟ 3. بالرغم من قرار النجم محمد الهنيدي المبكر الابتعاد عن دراما الرمضانية خلال هذا العام، الا انه قرر تقديم مسلسل اذاعي بعنوان شوربة السياحة لتتم اذاعته خلال شهر رمضان المبارك، وتدور أحداث المسلسل في إطار كوميدي حول العديد من الأزمات والمشاكل السياحية التي تواجهها مصر حاليا. يعني الفنان محمد هنيدي في العمل الأخير بيوصل رسالة أن الأحداث اللي قاعد تصير في مصر، والله يرد مصر كما كانت، تبقى مصر أم الدنيا. يبي ينقل يعني صورة دولته من مشاكل أكيد السياسية، ما نتج عن المشاكل السياسية اللي هي مشاكل السياحية. تدري أن السياسة هي ماسكة جميع الأمور، إذا عندك خلل بالسياسة عندك خلل في الدولة في جميع الأمور. طبعا الفنان محمد هنيدي أنا يعني فنان كبير، وأكيد لما نختار المسلسل يكون إذاعي حب أكيد يختلف، خاصة بشهر رمضان المبارك أن المسلسلات وايد كثرت برمضان، حتى اللي ما يتابع تلفزيون راح يتابع تلفزيون برمضان، فأنا أتوقع أنه هو حب يتميز ويكون له مسلسل بالإذاعة، وبالعكس فكرة حلوة وأيده يعني أكيد. في خروج عن هذا الإطار الدرامي بغض النظر إذا كان يعني بغض النظر إذا كان الإطار كوميدي أو درامي، لكن يعني الخبر أتوقع أنه قاعد يتكلم عن دراما مصرية، راح يرجع حق دراما مصرية بمسلسل محمد هنيدي. من زمان ما شفناه في أدوار الدراما، يمكن أنا من الناس اللي ما شفته ولا مرة في دور الدراما، كلها كوميديا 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 كوميديا, كوميديا. فهذه نقلة يعني نقدر نقول نقلة كبيرة حق الفنان محمد هنيدي، والله يوفقه يا رب في هذا المسلسل. أنا أشوف أنه فكرة ناجحة جدا، وحلو ينقل فيه صورة دولته، وحلو كمصري هو الجنسي ينقل صورة ديرته. يعني لو مثلا واحد جنسية غير جنسية مصرية بينقل مشاكل مصر، تأكد أنه كشعب ما راح يتقبلها. أحلى تحية، فأحلى تحية حق الفنان محمد الهنيدي. محمد الهنيدي، وأحلى تحية حق مخرجاتنا الأسمر. أكيد طبعا. موعدنا الحلقة خلصت ولا لك وايد بعد نتكلم؟ يعني نختم الفقرة بالأول. نختم الفقرة. okay. طبعا الفقرة الفنية كانت 3 أخبار لهذا اليوم، يعني أبرز خبر أنا قريته الفنان محمد الهنيدي. ف شنو؟ ايش تبي؟ weekend اليوم، weekend. واليوم weekend شنو يعني؟ اي weekend. اي واليوم weekend يا جماعة، استانسوا لان الجراح قاعد يأذيني. فطلعوا واستانسوا. بس انا اقول دير بالكم يعني اللي فيه ربو، لان الجو حد غبار، فيعني take care يا ناس، واللي فيه ربو ياخذ معاه اللي هو البخاخ ماله لا ينساه، لان الجو جدا متعب ومرهق في مثل الوقت. يعطيك العافية على الاغاني ثلاثة، فعلا اغاني حلوة كانت. الله يسلمك. الفقرة الرياضية فعلا كانت حلوة منك، بس انا شوي يعني حزنت في الفقرة الرياضية. انا ما ايد، انا بشوف صرفها بالكرة. يعني خلوا الرياضات تنس، طائره، ليش كلها كره؟ تعال صدق ليش كلها اخبار كره؟ ليش تحصب علينا؟ توني استوعب انا كلها اخبار كره. لا مو صحيح. شلون مو صحيح؟ انا اقول لك شلون مو صحيح. عندنا طبعا يا كره يا سله بس. عندنا هني خبر شو اسمه؟ وين؟ عندنا خبر كرة ماي، عندنا خبر. وين كرة ماي؟ اليوم كلها بعدين. تعال مكتب طلعهم لك، لما نطلع عين هني لما نشوف. تعال مكتب يلا زين. لا يعني احنا نذكر الرياضة في كافة انواعها، بس يعني نركز على الكرة بما انها هي اكثر متابعة ورياضة يعني بالكويت كمختلف مجالاتها. اذا كان في مثلا نجم كويتي في لعبة غير الكرة اكيد نعطيه حقه في البرنامج. متابعينا شوفونا يوم الاحد في حلقة جديدة من برنامج Gathering، متعة بس برنامج Gathering. فما الله.